السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في فيديو جديد وفيديو جميل يا جماعة وفيديو فيها خير من الآخر. الفيديو بتاعنا النهاردة هنسمع خليجي يا جماعة بيتكلم عن مصر وعن المصريين وبيقول رأيه في مصر والمصريين، لكن إيه اللي حصل؟ بصراحة أنا ما أعرفش إيه اللي حصل. ما تيجوا بينا مع بعض على طول نخش نشوف الفيديو ونشوف الخليجي ده قال على مصر إيه ونرجع تاني. يلا بينا. ونالت مصر ما نالت، فربما يظن البعض لماذا مصر؟ لو رجعنا للتاريخ كله لوجدنا أن مصر هي الحصن الحصين. عندما اندفع المغول من المشرق نواحي المغرب ولم تكن أي بلد من البلدان تستطيع إيقافهم إلا الصخرة القوية التي كانت على حدود مصر قبل أن يدنسوها. ومن ذلك الوقت أصبحت مصر هي الصمام لهذا الأمان الذي ننشده. لو وصلتوا معايا لحد كده يا ريت ما تنسوش تكتبوا لي رايكم في الكومنتات وتقولوا لي ايه رايكم في الفيديو ده وايه رايكم في الكلام اللي بيتقال على مصر وبيتقال علينا يا جماعه. بقول لكم ايه، نكمل مع بعض الفيديو احسن. يلا. صناعة القدوة هذا بعتبره أهم سلايد عندي، وأنا وشكت على الانتهاء ويا ريتكم بس تطولوا بالكم معايا. رسالة الشيخ خليفة في الولاء الشيخ زايد الله يرحمه كانت واضحة. في سنة 73 كان فيه عدوان على الجمهورية العربية المصرية، فالشيخ زايد الله يرحمه بعث ابنه البكر وولي عهده في ذلك الوقت إلى الجبهة للوقوف على الاحتياجات في الجبهة المصرية. وهذا ما في شك أنه هو الإعداد، إعداد القادة. هو يعد في ذلك الوقت الشيخ خليفة لأن يكون قائد لمثل هذا اليوم. 73 ولي عهد يبعث إلى جبهة في مصر. شو يعني؟ من وجهة أخرى يعني أن مصر غالية على الشيخ زايد الله يرحمه. مصر غالية على سيد الشيخ خليفة، مصر غالية على سيد الشيخ محمد بن راشد، مصر غالية على سيد السمو الشيخ محمد بن زايد. مصر غالية عندنا جميعا. الإمارات في 73 شاركت الإخوان في مصر والشعب المصري، شاركوا على عدو واحد واللي هو إسرائيل كان في ذلك الوقت. فعدو مصر هو عدو الإمارات، عدو الشعب المصري هو عدو شعب الإمارات. وبكده يا جماعه نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. ادي كلام الخليجي يا جماعه عن مصر، وكلام طبعا وعن مصريين وايه اللي بيحصل في مصر والكلام الجميل اللي احنا بنسمعه مع بعض ده. إيه الفيديو خلص يا جدعان، مع السلامه بقى. معلش انا مش لاقي كلام اقوله. سلام.